السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناتنا. كما راكم تشوفوا في العنوان، اليوم بغيت ن partager معكم فيديو جديد واكله جديده. وإلا راكم جداد في القناة ما تنساوش تخلوا لي اشتراك وتفعلوا الجرس وتخلوا لي like للفيديو طبعا الى عجبكم. كما راكم تشوفوا، بغيت الحاجة الاولى بغيت نقول لكم ال plat تاع اليوم. بغيت ندير غراتان تاع بطاطا والدجاج بالبيشاميل، بال sauce béchamel. دوك تشوفوا معايا الطريقة اللي نديرو بها. عندي لهنا راه الدجاج، درت هكا انايا كيما صدر هكا، قد صدر تاع الدجاج. نتوما اي نوع تاع الدجاج بغيتو ديروا، يا فخذ غير داك الابيض تاعو ولا. درت هكا لك هي الدجاج. لهنا راه عندي حبه تاع البصل، ولهنا راني قطعت البطاطا للقليان. دوك نوريكم الطريقة كيفاش ندير لها. اول حاجة نقطع هذا الدجاج كاع morceau ات صغيرين هكا، des carrés صغيرين كيما البطاطا، كيما قطعتهم بطاطا قطعتهم هكا. فاني الدجاج نقطعو مربعات صغيرة. voilà، اول حاجة نبداو نقطعو الدجاج كيما قلت لكم morceau ات غير صغيرين. نقطعوهم صغار. راني غسلته مليح. نقطعوهم كاع هكا صغار، وحتى البصله فاني حبه البصل فاني نروحو نقطعوها هكا صغيرة. ولهنا دوك نقطعو البصل فاني morceau ات غير صغيرين. لهنا راني درت الزيت تحمى، وراني درت فيها شوية تاع الزيت. نديرو دروك حتى البصل تاعنا نخلوه شوية هكا قد ما يذبل، ونزيدو معاه شوية تاع الثوم. انا عندي الثوم congelé، دوك نوري لكم كي داير. نزيدوه معاه شوية. هذا هو الثوم اللي عندي، جاي كيما هكا، جاي congelé، voilà surgelé. نديرو منه شوية، ومن راه دروك الدبال هكا نزيدو الدجاج تاعنا. نديرو شوية قزبر، راني مخلطتهم انا قزبر ومعدنوس. لهنا راه عندي les épices، راه عندي لهنا الكركم ندير غير شوية منه، وعندي الفلفله الحمراء، وعندي الفلفل الاسود، وعندي الملح. هادو حتى نخويهم انا باه نغسلهم ونعاود نعمرهم، c'est pour ça مخليتهم هكا. بصح هادو ça y est عمرتهم. Voilà، هادو هما نديرهم. ندير غير شوية قد ما هكا يدخلوا كما راكم تشوفوا هنا. تجي شابه بزاف بزاف هذه اكل، parce que كاع الصوالح اللي فيها نبغوهم. راني درت لهنا les épices. كما راكم تشوفوا نخليهم دروك شوية يتحمروا هكا غير شوية، ومن بعد نغطيهم ونخليهم، ومن بعد نروحوا للطريقة الاخرى. دوك البطاطا بعد ما نشفت مليح مليح نديروا لها الملح، وندير لها شوية برك تاع الفلفل الاسود وشوية تاع الفلفل الاحمر، وندير لها شوية تاع الفرينة. دوك تشوفوا معايا الطريقة باش تجي مقرمشه. الفرينة كي ديريها لها باش تجي مقرمشه، et surtout باش ما تديناش الزيت بزاف. Voilà، كيما راكم تشوفوا راني درت لهنا les épices ودرت شوية تاع الفرينة. دوك نخلطهم كاع كيما راهم ونبدا في القليان تاعها. لهنا راني درت الزيت راها تحمى كما راكم تشوفوا فيها، ولهنا الدجاج تاعنا راه يطيب منا. هنا راني نصنع في البيشاميل تاعي، درت لهنا الدهان راه يذوب ولا الزبدة، كل واحد كيفاش يقولها، راه يذوب. نتوما نسموها باي حاجة بغيتوها، انا راح ندير فيها غير الملح وشوية فلفل اسود غير شوية. ولهنا راني ندير شوية تاع الفرينة راني درتها، ونبداو نزيد الحليب غير بشوية. Voilà، راني درت الحليب، دوك نقعد نخلط غير بشوية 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 حتى تعقد لي. راني قلعت المقله الاولى، شوفوا كيفاش تجي مقرمشه، راهي حاميه، شوفوا كيفاش تتكلم، تجي مقرمشه. دوك نزيدو المقله الزوجة ونوجدوا معنا ال plat، توجدوا معنا ال plat. لهنا درنا الطبقة كيما هكا تاع غير شوية تاع البيشاميل، ونديرو فوقها دروك الدجاج اللي درناه، نفتو كاع هكا. نتوما الا بغيتو ديروا طبقه تاع بطاطا من تحت والدجاج ومن بعد ديروا طبقه من الفوق تاع البطاطا ديروا. انا بغيت ندير هكا، ندير الدجاج من تحت، voilà كيما راكم تشوفوا فيه. البطاطا كيما راكم تشوفوا فوق هذاك الدجاج كاع اللي درناه فوق ال plat. هذه غير الاولى، مازال ما نقلع الاخر الزاوج. Voilà هذا هو ال plat تاعنا، جا كيما هكا بيشاميل، درت غير هذيك اللي زايدت لي هكا من الفوق، وخلي ما خليتوش تحمر باش هذا الفرماج ما يبسلناش، خليته غير كيما هكا كما كتشوفوا فيه راه كاع دايب. Voilà هذا هو plat تاعنا تاع اليوم، هذا هو الفيديو، نتمنى يكون عجبكم ونقول لكم الى اللقاء الى الفيديو الجاي ان شاء الله. بوسه كبيرة لكم، bye bye.